मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस मासूम बच्चे की अदा को देखिए और इनके दुआ मांगने के तरीक़े को देखिए कि अपनी प्यारी ज़ुबान से कितने प्यारे अल्फाज और दुआइया कलिमात ये निकाल रहे हैं। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارحمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا انصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارحمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. الشيطان الرجيم. يا رب عصوتك وأنت الكريم، دعوتك وأنت العظيم، رجوتك وأنت رب العالمين، ناديتك وأنت الرحمن الرحيم. فيا رب ارحم عبد السلام، فيا رب ارحم عبد السلام، فيا رب ارحم عبد السلام. يا مفاتيح الفرج اكفنا عبد السلام، يا مفاتيح الفرج اكفنا عبد السلام. فرج عبدك عبد السلام، فرج عبدك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. بسم الله الذي لا يضر معه اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ارزق عبد السلام، اللهم ارزق عبد السلام بالألف ألفة، ارزق عبد الصمد. اللهم ارزق عبد الصمد، اللهم ارزق عبد الصمد، اللهم ارزق عبد الصمد بزوال هذا الوباء عن بلادنا وبلاد المسلمين والعالم كلها آجلا غير آجل. فرج عبدك عبد الصمد، فرج عبدك عبد الصمد. يا مفاتيح الفرج اكفنا عبد الصمد، يا مفاتيح الفرج اكفنا عبد الصمد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.